أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، اليوم غادي نديرو واحد اكزرسيس اللي هو جينيرال على داكشي كامل اللي درنا دوك الفيديو كاملين، لابارتي الاولى بصفة عامة. واليوم غادي نديرو اكزرسيس اللي غادي يجمع لنا تو لي شابيتر. والاكزرسيس ديالنا كيقول عندنا واحد لونتربريز اللي سميتها الفا. Les éléments de l'entreprise Alpha O11 2015 sont les suivants: frais préliminaires 5000, fonds commercial 40000, matériel de bureau 16000, fournisseur 125000, capital 200000, emprunt 60000, la banque 20000, la caisse 11000, matériel de transport 120000, matériel informatique 13000, marchandises 110000, le client 50000. Au cours du mois de juillet, l'entreprise Alpha a réalisé les opérations suivantes. يعني إضافة لهاد les éléments هادو اللي عندنا، l'entreprise في شهر 7 درت لنا plusieurs opérations. 4 في شهر 7 paiement en espèces، timbre postal 200، timbre fiscaux 250، frais de téléphone 1000، pièce de caisse numéro 1. 8 في شهر 7 achat de marchandises à crédit 25000. 12 في شهر 7 vente de marchandises 50000 et réglé comme suit: 40% par chèque bancaire numéro A1، 12000 en espèces, pièce de caisse numéro 2 et le reste à crédit. 16 في شهر 7 encaissement d'une créance par chèque bancaire numéro A2، 20000. 20 في شهر 7 achat de marchandises 32000 et réglé par 15000 par chèque bancaire numéro A3، le reste à crédit. 24 في شهر 7 paiement des intérêts de 500. 24 في 7 l'entreprise a emprunté 12000. Il a déposé cette somme dans la banque. 26 في شهر 7 vente de marchandises à crédit 17000. 28 في شهر 7 règlement d'une dette de 18000 par chèque bancaire numéro A3. 30 في شهر 7 paiement des salaires de 5600. 3400 par chèque bancaire numéro A4, le reste en espèces. Autre information: impôt 30%. Stock final de marchandises s'élève à 150000. Travail à faire. La première question: établir le bilan de l'entreprise Alpha au 1-1 2015. السؤال الثاني: passer au journal toutes les opérations de l'entreprise. 3 passer les comptes schématiques et calculer le solde. سؤال 4: établir le CPC par le calcul des résultats. 5 quels seront les éléments de l'entreprise au 31 في شهر 7 2015 بمعنى السؤال 5 le bilan final. دابا غادي نبداو لا سوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس هذا مع السؤال الاول. كما كتعرفوا لا كيسيون الاولى طلبوا منا اننا نديرو لو بيلون انيسيال بمعنى او 1/1/2015. البيلون كما كتعرفوا انه كيترسم بهذا الشكل هذا. عندنا دو كولون: اكتيف والباسيف والمونطون، كل واحد عنده المونطون ديالو. يعني كتكون من 5 ديال لي كلاس فينونسمون بيرمانون، كلاس 1 هنا، كلاس 2 الكلاس 3 الكلاس 4 والكلاس 5 تريزوري اكتيف و تريزوري باسيف. مزيان، عندنا في لي زيليمون يعني عندنا اكتيف immobilisé هنا. لي فري بريليمينير سو سون لي immobilisations اون نون فالور، يعني كيكونوا في لا كلاس 2، يعني فري بريليمينير لو مونطون 5000. لو فون كوميرسيال بمعنى لي immobilisations incorporelles incorporelles au matériel de transport, matériel de bureau et matériel informatique, ce sont des immobilisations corporelles. يعني لو مونطون ديالو 5000 40000 120 116000 او ماتيريال انفورماتيك 13000. اللي المجموع ديال لاكتيف ايموبيليزي هو 194000. لا كلاس 3 كتجي
عندنا لا كلاس 3 هي اللي في الكلاس كلاس 3 في لاكتيف، يعني عندنا المارشونديز لو مونطون 111,000 او الكليون 50,000. المجموع ديال لاكتيف سيركيلون بمعنى 160,000. لو تريزوري اكتيف بمعنى شي حاجه كتعلق بالفلوس، عندنا لا بونك 20,000 وعندنا لا كيس 11,000. يعني لا توتال ديال لاكتيف 385,000. فلو باسيف عندنا 3 زيليمون، يعني عندنا لو كابيتال و لومبران في الفينونسمون بيرمانون اللي المجموع ديالهم غادي يعطينا 260. وعندنا لو فورنيسور اللي هو 125,000 و لو توتال هو 385. كما كتعرفوا عندنا ليكيليبر ما بين لو توتال اكتيف و لو توتال باسيف. هذا هو لو بيلون او 2015 دو لونتربريز الفا. بالنسبه لا كيسيون 2، يعني غنديرو لو جورنال ديال لونتربريز الفا. او لا بروميير اوبيراسيون قبل ما نديرو لي زوبيراسيون اللي درتهم هاد لونتربريز هذا في لو موا 7، يعني خصنا نحطو لي زيليمون ديال البيلون انيسيال اللي هي اول اوبيراسيون اللي ضروري خصنا نديروها في الجورنال. اغلبيه ديال الطلبه والتلاميذ كينساوها، يعني ضروري خصنا لي زيليمون ديال لو بيلون نديروهم في لو جورنال. هاد من بعد غادي نبداو لي زوبيراسيون اللي عندنا. يعني لوبيراسيون الثانيه اللي هي 4 شهر 7. يعني لوبيراسيون الثانيه كتقول لك بيمون اون اسبيس، تامبر بوستو، تامبر فيسكو اي لي فري دو تيليفون. لي تامبر بوستو كيدخلوا في لو كونط ديال فري بوستو 61,451. لي فري فيسكو هما لي دروا دونجسترومون اي تامبر كاينين في لو كونط ديفيزيونير 61,671. لو فري دو تيليفون 61,455 خلصناهم ب اس بي سي يعني كاش، يعني في لو كونط كيس. لوبيراسيون اللي كتجي موراها 8 شهر 7 اشا دو مارشونديز اكريدي، بمعنى عندنا لاشا او كريدي يعني حنا شرينا يعني من عند واحد الفورنيسور. لو كريدي بمعنى لو فورنيسور، لاشا دو مارشونديز في الديبي لو فورنيسور في الكريدي. لوبيراسيون اللي موراها 12 في شهر 7 فونت دو مارشونديز، بعنا واحد لا مارشونديز يعني ستون ريسورس يعني في الكريدي 50,000. او داك لو كليون اللي مبعنا خلصنا با 3 مويان يعني 40% باغ لا بونك، يعني غادي نشدو 50,000 نضربها في 40 قسمة 100 تعطينا 20,000. لا كيس 12,000. لو غيست اللي كيبقى هو 18,000. و يعني لا فونت اكريدي بمعنى حنا بعنا لواحد الكليون، يعني هاد الكريدي هذا كيعني لو كليون. او لي بيلي كما كتعرفوا عندنا شيك بونكير نيميرو A1 و بياس دي كيس نيميرو 2. يعني 16 في شهر 7 عندنا لونكيسمون دين كريونس باغ شيك بونكير. عندنا واحد الكريونس كنسالوها لواحد لو كليون، يعني هو بالنسبه ليه راه ديت، يعني هنا هو غادي يخلصنا يعني الفلوس غادي يدخلوا يعني لا بونك في الديبي و لو كليون في الكريدي. لو شيك بونكير لي بيلي هو شيك بونكير نيميرو A2 20 في شهر 7 اشا دو مارشونديز 32 ايريغلي 15 باغ شيك بونكير لو ريست كريدي. يعني لاشا حنا شرينا يعني المارشونديز غادي يدخل عندنا يعني لو ديبي. كيفاش خلصناها؟ يعني بلا بونك 15,000 ولي ريست هو 17,000. شيك بونكير نيميرو A3 24 في شهر 7 بيمون دي زانتيغي. حنا خلصنا دي زانتيغي بلا بونك، يعني انتيغي دي زومبران ايديت لو نيميرو 6311 بلا بونك يعني في الكريدي 500,000. 24 في شهر 7 لونتربريز ا امبرانتي 12,000 الى ديبوزي سيت سوم دون لا بونك، بمعنى اننا خدينا واحد لومبران راه كاين في فينونسمون بيرمانون يعني في الكلاس واحد يعني في الكريدي. خدينا هاد لومبران هذا وحطيناه في لا بونك عندنا، يعني لا بونك دخلوا عندها الفلوس يعني صافو دير ديبي.
فوالا. و حيتاش عندنا لا ميم دات كنديرو هاد لا سيني هادي بلا ما نعاودو لا دات. لو 26 في شهر 7 فونت دو مارشانديز ا كريدي، يعني لا فونت يعني كلاس 7 كتكون في الكريدي، بعنا لواحد لو كليون يعني لو كليون في الديبي. 28 في شهر 7 ريغلومون دون ديت دو 18000، يعني واحد فورنيسور كيسالنا واحد لا ديت خلصناها له، يعني الفلوس خرجوا من لا بنك ومشاو عند لو فورنيسور، يعني لو فورنيسور في الديبي و لا بنك في الكريدي. لو 30 في شهر 7 بيمون دي سالير 5600، خلصنا 3400 بشيك بونكير نيميرو ديالو لي A4، و الباقي خلصنا بلاكيس يعني بواحد بيس دو كيس ديال نيميرو 3. يعني لو كونت ديال لي سالير ابوانتمون اي سالير 61711. اولي بيلي كما كتشوفوا عندنا شيك بونكير نيميرو A4 و بيس دو كيس نيميرو 3. 31 في شهر 7 عندنا اوتر انفورماسيون، عندنا لامبو 30%، يعني هاد لامبو هذا غادي نستعملوه في لو سي بي سي. عندنا لو ستوك دو مارشانديز سيليف ا 150000، يعني ديكلاراو بلي راه كاين واحد الستوك في الاخر، بمعنى اننا خصنا نانوليو داك الستوك انيسيال وعاد نكونستاتيو ستوك جديد. يعني باش كانانوليو ستوك يعني كتكون عندنا واحد لو كونت ديال لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز اللي الكونت ديالو 6114، و لا مارشانديز في الكلاس 3 يعني كان انوليو يعني خصها تولي في الكريدي، هي دي هنا 3111 لو مونطون اللي كيكون عندنا في لو بيلون انيسيال. من بعد في لا ميم دات كيخصنا نكونستاتيو لو ستوك فينال، يعني لا مارشانديز في الديبي و لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز في الكريدي. كان هذا هو لا سوليوشن ديال لا دوزيام كيسيون. يعني دابا غادي ندوزو لا تروازيام كيسيون لي كونت شيماتيك. يعني la troisième question, les comptes T ou bien le grand livre, les comptes schématiques. بزاف l'ensemble ديال les comptes schématiques يتسموا le grand livre. يعني نديرو هاد لا كيسيون هادي بلي كلاس، يعني لي كلاس لا كلاس واحد عندنا دو كونت كابيتال و لومبران. لومبران كان عندنا لو مونطون في لو بيلون واحد في شهر 7، وكان عندنا لو مونطون في لوبيراسيون 24 في شهر 7 يعني 12000. و الكابيتال كان عندنا واحد لو مونطون في لو بيلون انيسيال. لا كلاس جوج عندنا 5 دي كونت، لي فري بريليمينير، لي فون كوميرسيال، ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك. شي حاجه سهله صافي كتاخدو كتحل. بالنسبه لا كلاس 3 عندنا دو كونت فيها، يعني لا مارشانديز و الكليون. لا مارشانديز كان عندنا واحد لو سولد انيسيال في واحد في شهر 7، يعني ومن بعد ديكلاراو بلي راه عندنا بلي هاد لا مارشانديز لا سوم ديالها راه ولات 150، يعني انيلينا درنا واحد لانيلاسيون ديال لو ستوك انيسيال ودرنا لا كونستاتاسيون ديال ستوك فينال. بالنسبه لو كليون عندنا في ستوك انيسيال 50000، وعندنا لي زوبيراسيون الاخرين سولد عندنا واحد لو سولد ديبيتور ديال 64000. بالنسبه لا كلاس 4 عندنا واحد لو كونت اللي هو فورنيسور، يعني هادو هما لي زوبيراسيون اللي فيها، او اللي عنده واحد لو سولد كريديتور ديال 149، سولد كريديتور 149 الف. بالنسبه للكلاس لا كلاس 5 عندنا دو كونت لا بنك اي لا كيس. لا بنك عندنا 3 زوبيراسيون اللي كانوا عندنا في الديبي، يعني لو سولد انيسيال وجوج وحدين اخرين 20000 20000 20000. وعندنا لي كونت اللي ملي كانت لا بنك في لو كريدي يعني وقلنا واحد لو سولد ديبيتور اللي هو 11100. بالنسبه لاكيس لاكيس عندنا واحد لو سولد انيسيال ديال 11000 و 3 ديال لي زوبيراسيون فاش استعملنا لاكيس، يعني بقى لنا واحد لو سولد ديبيتور ديال 8550. بالنسبه لاكلاس 6 عندنا اشا دو مارشانديز، عندنا دو زوبيراسيون فيها، عندنا فري بوستو
frais de téléphone, droit هادي droit d'enregistrement et timbre 61 671. عندنا appointement et salaire 61 71 واحد. عندنا intérêt d'emprunt et dette. وعندنا في لاكلاس 7 vente de marchandises اللي عندها solde créditeur ديال 67 ألف. هكا غادي نكونو سالينا لا كيسيون 3. دابا غادي ندوزو لا كيسيون 4. بالنسبة لا كيسيون 4 لو سي بي سي دو لونتربريز الفا او 31 في شهر 7 2015. كما كتعرفوا هذه هي لا فورم ديال لو سي بي سي افيك لي ريزولطا. يعني هاد الجهه هادي وكملناها هنا، ملي سالينا هنا كملنا في هاد الجهه هادي. يعني ديما كنبداو بالاكسبلواتاسيون. عندنا برودوي ديكسبلواتاسيون، عندنا واحد هي لي هو فونط مارشونديز 67000. موراها لي شارج ديكسبلواتاسيون اللي عندنا اشا روفوندي دو مارشونديز، منين جبناها هي اشا دو مارشونديز موان لا فارياسيون ديال لو مارشونديز. لا فارياسيون هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال، يعني اشا دو مارشونديز موان ستوك فينال بليس ستوك انيسيال هي اللي كتعطينا اشا روفوندي دو مارشونديز. اوتر شارج اكسترن داخله فيها لي فري دو تليفون و لي فري بوستو، امبو اي تاكس داخله فيها لي تامبر فيسكو، لي شارج بيرسونيل داخل فيها الصالير. يعني لو توتال ديال لي شارج هو 24050. كنحسبوا لو ريزولطا ديكسبلواتاسيون هي برودوي ديكسبلواتاسيون موان لا شارج ديكسبلواتاسيون اللي خرجت لنا 42950. موراها كندوزو الفينونسيير، يعني برودوي فينونسي ما عندناش، عندنا صفر. لي شارج فينونسي عندنا لي زانتيغي بانكير بمعنى لي شارج انتيغي عندنا 500. كندوزو نحسبو موراها لو ريزولطا فينونسي. يعني عندنا لو برودوي فينونسي اللي هو صفر موان 500، يعني هي ناقص 500. مزيان، ملي حسبنا لو ريزولطا ديكسبلواتاسيون لو ريزولطا فينونسي هادو كيعطيونا ريزولطا كورون. يعني ريزولطا ديكسبلواتاسيون زائد ريزولطا فينونسي كتعطينا ريزولطا كورون اللي هي 42450. موراها عندنا لي برودوي نون كورون ما عندناش، لي شارج نون كورون ما عندناش، يعني لو ريزولطا نون كورون هي صفر. ريزولطا افون امبو هي لو ريزولطا كورون بلس لو ريزولطا نون كورون اللي هي كتبقى 42450. عندنا امبو سور لي ريزولطا هو 30%، بمعنى 42450 مضروبة في 30 قسمة 100 هي 12735. ملي كنجيو كنحسبو لو ريزولطا نيت دو ليكزيرسيس كنديرو لو ريزولطا افون امبو موان لامبو سور لي ريزولطا هي 42450 موان 12735 اللي كتعطينا بلس 29715. كان هذا هو سي بي سي، شي حاجه بسيطه وسهله. خاصكم غير تعرفوا لي بوست. هادشي اللي عندنا. دابا غادي ندوزو للسؤال 5. بالنسبه لا كيسيون 5، يعني هي لا بالونس دو لونتربريز الفا 31 شهر 7 2015. كما كتعرفوا لا فورم ديال لا بالونس هي هكا، فيها 4 لي كولون. لو كونت سولد او ديبي، عندنا هنا لو كونت، عندنا سولد او ديبي دو لا بيريود، عندنا هنا الموفمون دو لا بيريود، عندنا هنا سولد دو فان او فان دو لا بيريود. هنا عندنا لي نيميرو دو كونت، هنا عندنا لو نون دو كونت، هنا عندنا الديبي، هنا الكريديت ديبي الكريديت ديبي الكريديت. مزيان، هنا لي كونت كنرتبوهم على حساب لي كلاس. يعني عندنا الكابيتال لومبران كلاس 1، فري بريليمينير حتى الماتيريال انفورماتيك كلاس 2، مارشونديز الكليون كلاس 3، الفورنيسور كلاس 4، هادي وهادي الكلاس 5، لا بونك ولا كيس لا كلاس 5، وفري بوستو الكلاس 6. ومازال غادي نكملو، ما عندناش ليسباس، غادي نكملو الكلاس 6 والكلاس 7. هنا هما لي زيليمون اللي عندنا في لو بيلون انيسيال، هما هادو. هنا هما لي موفمون اللي عندنا. وهاد لو سولد اللي كيتعطانا هنا هو لو سولد لي زيليمون
المونطون ديال لي زيلمون اللي غيكونوا في لو بيلون دو فان دي اكزيرسيس. يعني هنا بحال لو فورنيسور كيفاش كنحسبوا؟ هنا عندنا لومبران، عندنا 60000 في الكريدي زائد 12 في الكريدي 72000. عندنا الفورنيسور 125000 في الكريدي، يعني غادي نزيدو عليه 42000، غادي نقصو منه 18000 اللي غادي يعطينا 149000. بالنسبه لابونك عندنا 20000 في الديبي، يعني غنزيدو عليه الديبي وغنقصو منه الكريدي. كذلك لاكيس عندنا 11000 في الديبي، غادي نزيدو عليه 12000 اللي في الديبي ناقص 3650 اللي في الكريدي، وغادي تعطينا ان سول كي ديبيتور. عندنا اشا دو مارشونديز عندنا 57000. عندنا فخي دو تليفون، عندنا ابوينتمون اي سالير، عندنا انتيري دومبران ايديت، فون دو مارشونديز. عندنا لي توتال يعني 385000 في الديبي 385000 في الكريدي. لو موفمون عندنا 121500 180550 هنا، وعندنا يعني كيتساويو ليكيليبر. وعندنا سولد او فان دو بيريود عندنا 464000 في الديبي 464000 في الكريدي. يعني كانت هذه هي لا بالونس. دابا غادي ندوزو لو بيلون دو فان ديكزيرسيس. السؤال الاخير اللي عندنا في ليكزيرسيس لو بيلون فينال، بمعنى لو بيلون 31 في شهر 7 2015. كما كتعرفوا لو بيلون عندنا لاكتيف وعندنا الباسيف. عندنا لاكتيف فيه اكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركل او تريزوري اكتيف. و الباسيف عندنا فينونسمون بيرمانون، وعندنا لو باسيف سيركيلون اور تريزوري، وعندنا تريزوري باسيف. يعني لا ديفيرونس entre le bilan initial et le bilan final et le résultat. يعني لو ريزولتا خرجت لنا هنا زائد 6405. جمعنا لو توتال ديال لاكتيف اللي خرج لنا 403450. يعني عندنا في لو بيلون لو باسيف لو توتال اكتيف ايتيغال لو توتال باسيف، يعني 403405 ناقص 149000 ناقص 48000 ناقص 200000 كتعطينا زائد 6405. كان هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك سبسكرايب لاشين التشجيع، و بارطاجيو مع اصحابكم. اللي مازال ما فهمش شي حاجه يمكن له يكتبها في كومونتير. وكنعتذروا على عدم وضوح الصوره نظرا ل الاقلام التلاو. ان شاء الله غادي نتلاقاو مع لابارتي الثانيه لي زوبيراسيون كورونت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.